عليكم حبوباتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده. اليوم كما ولفتكم كما العاده غادي نجيتكم ببلوغ جديد، غيكون شويه مغاير على الكوزينه وشويه مغاير على الطبخ، غنخرجوا من داك شويه الكوزينه لي غاتو الطبخ وهذا، وغادي ندير لكم بلوغ جديد. غنوريكم بعض المشتريات اللي شريتهم، ماشي بزاف، مشتريات قليله بحال هكا نشاركهم معكم. وكنغتنم هذه الفرصه في هذا اليوم اللي عالمي، اليوم العالمي للمراه لو 8 مارس، كانت نغتنم هذه الفرصه باش نقدم التهاني لجميع نساء العالم. كنقول لهم كل عام وانتم بخير، وكل عام وانتم مزدهرين، وكل عام والمراه هي التاج ديال الدار، وكل عام وهي المراه الجميله. وتحيه خاصه للمراه المغربيه والمراه العربيه عامه. وكنقول لكم بلا مراه ما يمكنش الانسان يعيش. واخا نشكروا المتتبعات ديالي ونبارك لهم هذا، نبارك لهم لا جورني نتاعهم، لا جورني د لا فام لو 8 مارس. مما غير ما نساوش المشتركين ديالنا والمعجبين ديالنا. تنقول لكم ان شاء الله نتوما في العيد ديالكم الا عندكم شي عيد نقول لكم مبروك. مي دابا عيدنا المراه نحتفلوا به ونفتخروا به، وكنتمنى لكم السعاده، ونتمنى لكم الازدهار، ونتمنى لكم كل ما بغيتوا في خاطركم يتحقق لكم. جميع الامهات، جميع النساء العالم، الفتيات، كاع المشاهدين ديالي، كاع المتتبعين ديالي، كنقول لكم كنحبكم بزاف بالقلب، وكنشكركم بزاف على التشجيعات ديالكم، لان التشجيعات ديالكم هما اللي غيوصلوني، التشجيعات ديالكم هما اللي غيكبروا القناه ديالنا، والتشجيعات ديالكم هما اللي غادي يزدهر القناه ديالنا وغتوصل ان شاء الله باذن الله. وبهذه المناسبه كنقدم لكم هذه الورده اللي جابتها لي بنتي، وكنقدمها انا بدوري لكم، وجابت لي شمعه بمناسبه عيد المراه. كنشكرها بزاف، وكنشكركم نتوما بزاف على الاشتراك ديالكم. وما تنساوش دائما تشاركوا في القناه ديالي بالضغط على ابوني وتفعيل الجرس واللايك باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. ودابا غادي نخليكم مع الجوله الصغيره اللي خرجت فيها، واحد الجوله قليله صغيره. اغتنمت الفرصه بالمناسبه ديال عيد المراه، حتى حنا نخرجوا شويه، حتى حنا نحوصوا شويه، وهذا قلت غنخرج نضرب دوره خفيفه بحال هكا. وشريت بعض المشتريات ماشي كثار، وخليكم معايا غتشوفوا الجوله الصغيره ديالي، وان شاء الله نتلاقاو باش نوريكم المشتريات ديالي. ما تزابيوش.
Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if we're worth saving. Are we meant to be, or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending? It's getting late, wanna fade away into the ocean waves. I don't wanna stay carrying this weight that will never go away. Are we falling deep, or are we just pretending? Would you stay with me if the world was ending? Are we meant to be, or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending? باش نوريكم ان شاء الله المشتريات ديالي. كنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم، وبغيت نشاركهم معكم. علاش لا؟ غنبداو بالمشتريات. يعني ما شريتش غير ليا انايا، دائما كنتفكر وليداتي، وبليجي كتعرفوا الام دائما لازم تشري شي حاجه لوليداتها. لذلك اغتنمت الفرصه، شريت سورفيت لبنتي المتوسطه بحال هكا كما كتشوفوا معايا. خديت لها هاد لاكولا بحكم دابا الوقت، هاد لا سيزون تاع الربيع كاين دي سولد، كاين دايرين تخفيضات وداكشي. اغتنمت الفرصه بحال هكا لي سورفيت هكا يحتاجوهم في الربيع وداكشي. قلت علاش لا ما نشريهمش ليهم. خديت ليها هانتوما البونطالون خارج طوندونس هكا دوغي كما على بالكم في طوندونس في هاد العام، خارج لا في لي موبل، خارج في تو طوندونس بالدوغي و توت لي كولور بريسك. كما شفتوا معايا هنا سورفيت بحال هكا هانتوما بوفيات بحال هكا، وخديت معاها البونطالون ديالها بحال هكا. بالنسبه للكارطون خديت ليه سورفيت هنايا، خديت ليه شويه سخونه فيها 3 بياس، فيها لو او بحال هكا كما تشوفوا معايا، بورباري بحال هكا، هاد لا كولور هكا في البيج، ومع لو بونطالون تاعها الثوب ديالها سخيخن لهاد يعني في البرد بحال هكا يلبسها. خديت ليه لاج كبير عليه باسكو مازال هو يلاه عنده 5 انا خديت 8 باش يلا تكفيه ويلبس فيها شويه. فيها لو او بحال هكا كما كتشوفوا معايا، ها نتوما هكا لو او، وعندها هذه بالقلمونه نتاعها يعني بالشابو بحال هكا لا فيست من الفوق كما كتشوفوا معايا. فيها دي بتيت بوش هنايا في الجناب هنا، ومن داخلها نتوما كما كتشوفوا معايا سخيخنا من داخلها، من داخل سخونه يعني يلبس هذه بلا ما يحتاج يلبس مونطو ولا شي حاجه بحال هكا. هذه هي اللي خديت للكارسون بهذا اللون. البنات كتلقى لهم الشوا اكثر من الاولاد كيكون ديفيسيل باش تلقى لهم الشوا، وانا كنت كنقلب على شي حاجه بحال هكا سخونه باش يستنفع بها في البرد هكا. هذه خديتها للكارسون. بالنسبه لبنتي الكبيبه راه خديت ليها سورفيت بحال هكا بوغ سبور، حيت كتحتاج سبور باش في المدرسه. خديت لها لو او هكا اديداس في الغوج، هي كتحماق على لا كولور غوج والنوار، هادو هما الالوان المفضله عندها. وخديت لها لو بونطالون بحال هكا كما كتشوفوا معايا، البونطالون فيه اديداس مكتوبه هنايا،
ولو ديالها في الغوج بحال هكا. هادي لا كولور ديالتها. شنو اخر خديت لا بيجاما، خديتها لبنتي لا غروند، خديت لا بيجاما بحال هكا 3 بياس. بيجاما هادو دابا سخان ولاو داروا فيهم السولد، فيها 3 بياس، فيها هاد التريكو بحال هكا، ولو بونطالون ديالو هكا كيشبه دوك لي ديزاين اللي في الكميمات، عنده كميمات بحال هكا فيهم لي تراس هكا، في هذا في الكود ديالها هنايا فيهم بحال هكا بحال رقيعات من الشكل ديال البونطالون ديالهم. عندها ان جيلي هكا رطيط بسخون بحال هكا، تزيدو فوق منها الا كان البرد. هانتوما ان جيلي فيه ميم التام ديال كيبقى فيه نفس الديسان ديال لونسومبل نتاعها بحال هكا، يعني نفس لي كولور. كاينين في لي كولور، كاين في البلو مارين، وكاين في هاد لا كولور جو بونس، وكاين في نوتر كولور والله ما عقلت في الغوز. المهم الا عجبكم يعني المتتبعين ديالي هنا في الجزائر، خصيصا في مدينه بجايه، الا كنتو انتريسي بهذا ما عليكم الا تخليو لي هذا في التعليق، خليو لي اي سؤال نقدر نجاوبكم باش نقول لكم منين شريتهم ان شاء الله، ونقول لكم الثمن ديالهم. يعني ما غاليش بيسكو السولد دابا، داكشي علاش عطيت الفرصه. بالنسبه لي انا شنو خديت، بلاتي نكملوا مع بنتي الكبيبره ثاني خديت ليها ان بونطالون بحال هكا جوغ سوربيت اللي خرجوا دابا بحال سوربيت كيلبسوهم البنات بحال هكا. اختارته هي في البينك حيت مشات معايا في الجوله. اختارت هي هاد لا كولور في الغوز. كاينين توت لي كولور، كاين كاع لي الالوانات وكلشي هكا سولدي. هذا هو الطوندونس اللي خارج دابا بوغ لي في، كيلبسوا بحال هكا بحال شكل سوربيت مع لي زيسبا، ويلبسوا معاهم الفوق هاد التريكو كول مونتي. خدات هاد التريكو شي سولدي تا همايا في النوار، خداتو في السامبل في النوار بحكم اللي قلت لكم هي كتحب بزاف النوار. هادشي اللي خديت للدراري، خديت لهم دي سوربات كيف يعني ما كنديرش الفرزيات بحال كناخذ لهم كيف. بالنسبه ليا انايا، انا ما خديتش شي حاجه بزاف، خديت شويه كان ماشي شي حاجه. خديت هاد لاغوب لقيتها في طوندونس يعني خارجه في الصيف. هاد الشكل الدوغي كما قلت لكم خارج بزاف ديالو في هاد العام. خديت هذه دايره بحال شكل الزبغه، خفيفه للصيف دابا، تقدر تلبسها في الصيف دابا باسكو مقبلين ان شاء الله بالصيف، غير نطول الصحه والعمر ان شاء الله. بحال هكا نغوب لونغ هكا ديال المتحجبات، فيها لي مونش، تقدر واخا لي مونش شويه ترونسبارونت تقدر تلبسي معها تريكو بيض في الداخل ولا شي حاجه بلي مونش باش ما يبانوش، ولكن هي من التحت عندها الدوبلور نتاعها لداخل يعني ما كتبينش. عندها اون دوبلور هكا لداخل، هي طويله ما كتبينش الا كنتي لابسه معها. من الكمام اوبليجي تلبسي معاهم شي حاجه هكا. بلا غوبايه خديت معاها ان ساك مع لي صوندال بحال هكا. خديت لي صوندال في هاد، بقيت في التيم يعني ديال البلون نوار، وخديت معاه الساك بحال هكا كما كتشوفوا معايا. ميم السورت بحال الصوندال، الساك بحال الصوندال فيه هاد لو تيم هكا. لي صوندال هما هادو. خديت الساك بحال هكا كما كتشوفوا معايا، الساك هكا فيه بزاف لي بوش هكا تقدري ديري فيه. المهم يهزلك البسطام يهز البورطابل. انا كنحب هكا السيكان صغار، بعض المرات كنهز الكبار الا كانوا خارجين معايا الدراري داكشي كما تعرفوا تقدروا تهزوه بحال هكا. تقدري تطولي ليه السلسله، كتطوال ليه السلسله هانتوما، كتقدر تطوال ليه السلسله كما تقدري تقصريها ليه، تقدري تهزيه بحال هكا صغير بحال هكا كما كتشوفوا معايا. هادو هما دابا الصاك اللي خديت. شنو اخر خديت هنا؟ خديت او خديتو من هنا من واحد لا بوتيك خرجت عندنا جديده بحال هكا، بحال جوغ شوميز. خرجوا دي شوميز كارو كيكونوا قصار بالنسبه تلبسيو مع الجين سليم، كيكونوا دي فيست. خرجوا بزاف الانواع، مي سورتو لا كارو اللي خارج طوندونس هاد الشتوى هادي خرج بزاف خارج يعني كيلبسوه. انا خديتها بحال جوغ مونطو او ميم طون طويله المتحجبات بحال هكا، يعني تلبسيها مع نسليم في البلون لا بلو وديري معها تريكو الفوق وسخيخنا، يعني ماشي بارده، سخيخنا يعني لهاد الوقيت يعني ديال ما بين
ما بين هكا الفصل ديال الشتا ملي كيبغي يخرج داكشي. مازال عندنا حنا الشتا فيها دي بوش هنايا هما فيها الجيوب هنا. ولقيت لي كولور، انا عجبتني لا كولور، انا كيعجبني لا كولور بلو. هادو هما الحويجات اللي شريت. هادشي اللي شريت. عطيت الفرصه في هاد الخريجه اللي خرجت ديال عيد المراه. كنتمنى ان المشتريات ديالي ينالوا الاعجاب ديالكم، وان شاء الله كنضرب لكم موعد ان شاء الله في الجديد نتاعنا في القناه ديالي، بلوكات جداد ووصفات جداد، وان شاء الله غيكون الجديد في القناه. ما تنساوش انكم تشاركوا في القناه ديالي بالضغط على سابوني، تفعيل الجرس، واللايك لايك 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 لايك، وتخليو لي كومونتير زوينين باش كيشجعوني وكيرفعوا من المعنويات ديالي وكيشجعوني انا ندير لكم فيديوهات جداد. كنضرب لكم موعد ان شاء الله في فلوق جاي، وكنقول لكم راكم ديما في القلب. باي باي.